العراق اليوم افتره، ادور قسمة القشرة، وعادي شقرة لا سمرة ومرتي تصير، لأن بنت عمي تشبهني، الوجه من شفته جفلني، وبنت عمتي الشكل جني وخشمها كبير. فرت المحمودية وباب الشرجي والسيدية، كان ارجع على المقدادية والعلاوي والبياع، كان اطلع لك بايش عندي خالي بيها عايش، طلعت بته وجه البوم وحتى بدرهم ما تنباع. من عرصات الهندية رحت الشارع الكفاح، رديت انا الزيونة الا اقول لكم حظي طاح، اطلع افتر يوميا لحد ما تتكسر رجلي، لحد ما تتكسر رجلي وما جاي تصير. كان ارجع هم لدروبي ورحت الشارع الحبوبي، مفلس فرغه كل جيوبي فوقها كل الجوعان، طبيت انا الحرية ورديت على الحمدانية، كان اوصل للسليمانية صار قبالي سد. مريت الاعظمية شارع شارع بيت بيت، وبغداد الجديدة قالوا لي ولي وليت، ما حد يقبل ينطيني، ادري ايش عايزني يا عيني، ادري ايش ناقصني يا عيني، وين التقدير؟ شفت بنية بحي العامل بس طلعت من زوجة وحامل، مريت انا البيت معادل صبة وتمن وتغديت، كانت توكل الشعلة ومن الدور لحد الحلة، بالجنسية الرز باقله ومن قد ما افتر مليت، ما حد مرمرني بقدهم اهل المسبح والمنصور، قضوها براسي تفيق ما ينطون الا الدكتور، احسن لي اظل عزابي وما اريد احد يوصل بابي، ما اريد احد يوصل بابي وقابل شي يصير.